خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير كما ديما. اليوم اخوتي جيتكم بفيديو جديد اللي هو انتم كما كتشوفوا غير من الخضرة غيبان لكم العنوان اللي هو سكسو. اليوم ان شاء الله باذن الله الجمعه، انتم الطنجره ديالنا غادي ندير سكسو ان شاء الله باذن الله. غادي نشارك معكم القوام اللي فيه، واخا انتم راه عارفين القوام ديال السكسو، ولكن بالنسبة للناس اللي في الدول الاخرين اللي حتى هما كيبغيو يكتشفوا السكسو المغربي شنو فيه. ها انتم الخضرة ديالنا فيها حمص، فيها خيزو، فيها اللفت، فيها المكور، فيها القرعة الخضراء، فيها القرعة الحمراء. عندي هنايا شوية ديال البطاطا، انا ولادي كيحماقوا على البطاطا في السكسو، داكشي علاش درتها. عندي هنا البصله وحده مقطعه، عندي قزبور معدنوس درتو ربيطه، غنديرو ربطه ما تقطعوهش حيت كيجي خايب ملي كيكون مقطع في السكسو، الصراحة ديروا ربطه كيجي زوين بزاف. هنا عندي ثلاثة د المطيشات محكوكين، ها نتوما حكيتهم درتهم هنا. وهنا عندي شوفوا نتوما على حسب اللحم اللي بغيتو ديروا، انا هنايا درت القديد، درت شوية ديال ها نتوما كما كدير بالنسبة للناس السوسو الشلوح وداكشي غيعرفوا شنو هو الكديد والكردلاس. ودرت شوية ديال اللحم، نتوما اللي بغى يدير اللحم اللي بغى يدير الدجاج، المهم نفس الطيبة. عندي هنا في العطريه الضامه ديال السمن، شوية السكينجبير، شوية البزار، وشوية ديال الخرقوم. وانتم بالنسبة لكم الملحة، علاش انا ما درتش الملحة؟ حيت كما قلت لكم هاد القديد هذا فيه الملحة، داكشي علاش ما غاديش ندير الملحة انايا. نتوما ديروا الملحة ضروري في الدجاج واللحم الا كان عندكم. المهم هادو هما القوام ديالنا ديال السكسو ان شاء الله باذن الله. دابا غادي ان شاء الله باذن الله غندوز معكم باش نبداو المراحل شوية بشوية، بقاو معايا ما تمشيو فين. ودابا غادي نبداو على بركة الله. غادي نحتاجو هنايا الزيت، هانتوما بسم الله، قياس ديال الزيت نتوما راه غيبان لكم الحساب ديالكم. وغادي نديرو البصله، وغنديرو ديك اللحم. ونخليه يتقلى شوية وغنرجع باش ندير العطريه، ندير الخضرة. كنت كنصور بيد وحده داكشي علاش. المهم كما قلت لكم غنخليه يتقلى شوية. هما ملي كيتقلى لينا داك اللحم غنزيد عليه واحد نص ديال الضامه، هانتوما كنخلي فيه واحد شوية، غنزيد عليه هاد الضامه ديال السمن بحال هكا، وغادي نحيد داك الطرف اللي بقى ونخليه هنايا، وغنزيد عليه العطريه. صافي غادي نشحرو شوية. هانتوما دابا داكشي كما قلت لكم حيت كنصور بيد وحده. غادي نزيد عليه كما ملي خليناه تقلى شوية غنزيد عليه داك المطيشه، هانتوما اللي طحنا. صافي وغادي نخليه باش يتقلى شوية مع ديك المطيشه، وعاد نرجع باش ندير الماء وندير الخضرة وندير الحمص. ولكن الخضرة ما غاديش ندير القرعة الحمراء، القرعة الحمراء ما غنديرهاش هي والقرعه الخضراء راه حيدتها درتها في الماء، بانت ليا شوية هنا كتكحل. هي والقرعه الحمراء غنخليهم، غنديرو غير خيزو والبفت والمكور والبطاطا والحمص. المهم بقاو معنا تتقلى اللحم ونوريكم كيفاش غادي نديرو. خوتي حنا رجعنا لكم من بعد ما تقلات ديك اللحم، هانتوما كما كتشوفوا خصكم تخليوها تقلى مزيان. دابا غادي نزيد الخضرة، هانتوما كما كتشوفوا الخيزو ضروري خصكم تحيدوا ليه القلب، داك القلب ديالو باش كيطيب كيجي زوين. دابا غادي نزيدو خيزو، دابا غنزيدو خيزو هانتوما، وغنزيدو اللفت. هانتوما ما كنصور بيد وحده داكشي علاش. هانتوما غنزيدو البطاطا، هانتوما غنزيدو المكور. انا درت هنايا ثلاثة الطروطه حيت الصراحة كيعجبني المكور. وغنزيدو الحمص، هانتوما شوفوا درت انا زلافه ديال الحمص حيت ولاداتي كيحماقوا على الحمص داكشي علاش. وهنا غادي نديرو ديك الربطه ديال القزبور ومعدنوس، هانتوما كما كتشوفوا هكايا راه ما غاديش تحل. كما قلت لكم هاد شوية ديال الضامه اللي بقات يعجبني نديرو في الاخر في السكسو. وبقات لينا هنا القرعة الحمراء والفلفله والقرعه الخضراء حتى الاخر، والفلفله باش ما تطلقش الحرورية منها. صافي دابا غادي نرويو، نديرو الماء القياس اللي غادي يطيب لينا ديك الخضرة باش ما نبقاوش نزيدو الماء. هانتوما. المهم هذا هو السكسو ديالنا حنايا مغربي على حقو وطريقو. وفي الاخر غتحكموا نتوما في الطياب، ملي غيطيب غتشوفوا كيفاش غيجيكم. صافي، هذا هو القياس ديال الماء، ما غاديش مازال نزيد الماء كما قلت لكم، غنخليه بحال هكايا. صافي، وغادي نمشي باش نوريكم طريقه السكسو كيفاش كندير لها انايا، واحد الطريقة اللي غادي تجيكم. المهم السكسو فيه جوج تفويرات، بالنسبة اللي زربان واللي عنده مدرسه ولا لي شي حاجة بحال هكايا، فيه جوج تفويرات، ما فيهش ثلاثة تفويرات، كندير فيها انا غير جوج. هانتوما بقاو معايا غنوريكم كيفاش غادي ديروا السكسو. المهم هذه هي مازال غادي تغلى المرقه، مازال غتغلى، وغنرجع معكم نوريكم كيفاش غتولي. هانتوما كما شفتوا معايا هنا راه درت الغطايه، هانتوما هي المرقه، درت الغطايه. صافي، غنخليها تتفور، المهم تتفور عاد نزيدو سكسو. هنا كما قلت لكم عندي سكسو، كندير الزيت، هانتوما الزيت، وكندير الماء. سمحوا لي، غادي نجيب الماء. كما قلت لكم دابا راه جبت الماء حيت كان خاوي عندي المقراش. صافي، غادي نزيد الماء. هانتوما كما كتشوفوا انا راه كندير الماء حتى كيتغطى داك السكسو كامل. كاين اللي غير كل واحد الطريقة ديالو في السكسو. المهم انا الطريقة هذه وليت الصراحة كنديرها، كتجي زوينة بزاف، السكسو كيجي صراحة طيب. صافي، كنخليوه بحال هكا ديال التفويره الاولى غنخليوه. هانتوما ردوا معايا البال، شوفوا معايا سكسو كيفاش داير، شوفوا الماء واحد شويه. غنرجع معكم نوريكم هذا السكسو كي غيولي. غير في هذا الماء هذا راه غيشرب هذا الماء كامل. بالنسبة ليا انا هذيك هي التفويره الاولى. صافي، وغادي ندير التفويره الثانيه، هي منين غادي يشرب داك الماء، وغنرجع معكم منين غادي طيب هذه المريقه هذه، غادي المهم تغلى عاد نزيدو سكسو. المهم ما ديروش سكسو والتفويره باقي ما غلاتش، حتى تغلى التفويره بحال هكا وعاد تزيدو سكسو. المهم بقاو معايا ما تمشيو فين، ان شاء الله باذن الله غنرجع معكم منين غيشرب هذا الماء هذا. كما كتشوفوا داكشي اللي قلت لكم، ها انتم شفتوا داك السكسو راه شرب داك الماء. ها انتم انا كنبقى ندير ليه بحال هكايا باش كي ضروري خصكم تحركوه مزيان بحال هكا. المهم ها انتم شتي هذه هي التفويره الاولى بالنسبة ليا انا، داك الماء كامل شربو. ها انتم صافي، كتبقاو ديروا له بحال هكا وتحركوا بيديكم، وغادي نديروه ال four ان شاء الله. انا راه درت هنا القفال كما كنتم شوفوا القفال. المهم درت هنايا القفال، هانتوما مازال الطنجره ديالي كتغلى. هنا كما قلت لكم غادي نحل هذا السكسو وغادي ندير التفويره الثانيه. هانتوما كما كتشوفوا راه كندير سكسو وكندير commande ديال التريد، عندي واحد ال commande ديال التريد كنديرو. هانتوما خدامه هكا وهكا. المهم بغيت نشارك معكم غير سكسو ضروري الجمعة اليوم، داكشي علاش. المهم غنحل هذا السكسو كامل وغادي نديرو ان شاء الله باذن الله يفور. بقاو معايا، كما قلت لكم خدامه غير بيد وحده حيت الدراري قاريين وما كاين حتى حتى الدار، داكشي علاش غير بغيت نوريكم اليوم الجمعة السكسو كيفاش داير. كما كتشوفوا هذه دابا التفويره الاولى، كما قلت لكم التفويره اللي درت من بعد اللي بديت بها، ها انتم راه فارت. دابا غادي نهبطها حيت كما قلت لكم كنصور غير بيد وحده، غنهبطها وغنوريكم كيفاش غندير ليها. كما كتشوفوا هي هذه ها المريقه ديالنا. دابا مازال غنزيدو لها القرعة الحمراء وغادي نزيدو لها ديك القرعة الخضراء والفلفله. المهم هي الاولى غنبدا انا بسكسو. نتوما كما كتشوفوا غنزيد الملحة بحال هكا. الملحة راه نتوما عارفين القياس ديال الملحة اللي غادي تحتاجو في السكسو. صافي، وغادي نزيد عليها الماء. انا كنبغي الصراحة بغيت نقاد معكم كلشي، ولكن معايا يد وحده، داكشي علاش ما قدرتش. صافي، غادي نزيد القياس ديال الماء. انتم عارفين سكسو دغيا كيطيب، ماشي بحال السميده، وهذا السميده اللي كتاخذ بزاف ديال الماء وكتاخذ الوقت وداكشي. كما قلت لكم دابا هذه راه التفويره الثالثه، هانتوما كما شفتوا ما احتاجيتش فيها بزاف التفويره الاولى. صافي، وهذه المهم جوج تفويرات كما قلت لكم، سمحوا لي، جوج تفويرات، هذيك اللي بديت بها وهذه. صافي، دابا هذه غنزيد لها مازال شوية الماء وغادي نزيد ليها الزيت هانتوما، وغنخليها عاوتاني تشرب شوية داك الماء. كيعجبني انا في السكسو يكون الصراحة السكسو يكون طايب مزيان، ما كيعجبنيش السكسو يكون باقي خضر. المهم هي هذه، هانتوما التريد باقا خدامه فيه. صافي، وغادي نزيد دابا كما قلت لكم القرعة الحمراء والخضراء. ها انتم دابا غادي نزيد القرعة. التصوير بواحد الصراحة كيجيكم بحال بشكال. ها انتم هذه كما قلت لكم الفلفله غنديرها ملي غتقرب طيب غنحيدها. المهم القرعة هذيك غنقطعها على جوج. المهم كما قلت لكم ها هي هذه التفويره الاخرى. ها انتم راه درت ليها الماء مزيان، راه جا طيب زوين. مازال غندير هذا مازال دابا طيب. هذه التفويره الاخرى. المهم هانتوما شوفوا كيفاش طاب اصلا. المهم غنديرو مازال انه يطيب. وعندي هنايا ديك المريقه، هانتوما زدت لها شوية الماء حيت خصيتها، لقيتها مازال خصها شوية الماء، زدت لها شوية الماء. المهم ديك القرعة الخضراء والحمراء ودرت الفلفله. المهم دابا غادي ندير التفويره الاخرى. وان شاء الله باذن الله بقاو معايا في الاخر ملي غادي يطيب السكسو نوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالو. واخا تربجت فيه اليوم مع عندي ال commande ديال التريد وهذا هو السكسو، ولكن اخوتي الخدمة هي الاولى عاوتاني، الانسان يعاون راسو ما فيها باس. المهم دابا نتوما كما قلت لكم غنخليوه ان شاء الله باذن الله يطيب، وفي الاخر نوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالو النهائي. واللي ما فهمش شي حاجة ولا هذا يسولني في ال commentaire عادي. المهم هذا هو الشكل ديال السكسو، غنخليوه ان شاء الله باذن الله. طبعا نتوما كما كتشوفوا كيفور صافي. هاد السكسو غنديرو في الكسكاس وصافي، غنرجعو ان شاء الله باذن الله يطيب، وغنكمل التريد ديالي كما قلت لكم. بقاو معايا ما تمشيو فين. هانتوما خوتي شوفوا واحد الطريقة كنديرها انا في السكسو، كنشد سلوفان كنغطيه به من الفوق. ديروا هاد الطريقة هذه علاش؟ باش بلا ما تحتاجوا شي حاجة هكايا كيطيب لكم دغيا دغيا. هانتوما كتحفروا واحد ثلاثة الحفرات من الوسط هكا، كديروا جوج حفرات ولا ثلاثة هكا بسميتو بالمعلقه ولا هادي، وكتغطيوه باش يطيب صافي. هادي غادي نخليه ان شاء الله يطيب وغنرجع معكم ان شاء الله باذن الله. بقاو معايا نمشيو فيه. خوتي هذا هو الشكل ديال السكسو ديالنا من بعد ما طاب. هانتوما هو سقيتو، هذا هو الشكل ديالو النهائي كما قلت لكم كيجي زوين بزاف. هانتوما كما كتشوفوا درنا فيه ديك اللحم، تسمحوا لي مع الضبابه، درنا فيه ديك اللحم، درنا فيها القديد، درنا فيها ديك التقليه كردلاس. هانتوما كيجي بحال هكايا زوين بزاف. هذه القصيعه ديالنا، كنتمنى انه يعجبكم وتجربوه، راه كيجي زوين بزاف. هذا هو الشكل النهائي ديال السكسو، كنقول لكم بالصحة وراحة.